اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن وصفات طبيعية للشعر والوجه بالتمر. ماسك التمر وعصير البرتقال، 5 تمرات مهروسين، نص عصير البرتقال. اخلطي المكونات على بعض ثم ضعيهم على وجهك لمدة 15 دقيقة ثم اغسليهم بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك التمر واللبن لتفتيح الوجه، 6 تمرات مهروسين، ربع كوباية لبن، معلقة صغيرة زيت لافندر. اخلطي المكونات على بعض ثم ضعيهم على وجهك لمدة 30 دقيقة ثم اغسلي وجهك بالمية الدافية، تكرر مرتين في الأسبوع. ماسك لتوحيد لون البشرة وعلاج حب الشباب، 5 تمرات مهروسين، عصير ليمونة. اخلطي المكونات على بعض ثم اضيهم على وجهك لمدة 30 دقيقة ثم اغسليها بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك دبس التمر وزيت الزيتون للوجه، معلقة كبيرة دبس التمر، معلقة كبيرة زيت زيتون، معلقة صغيرة عسل. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على وجهك لمدة 10 دقايق ثم اغسليها بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك دبس التمر والشوفان، معلقة كبيرة دبس تمر، معلقة كبيرة شوفان مطحون. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على وجهك لمدة 30 دقيقة ثم اغسلي وجهك بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك التمر ومية الورد لحماية البشرة، 4 تمرات مهروسين، معلقة كبيرة مية ورد. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على وجهك لمدة 20 دقيقة ثم اغسلي وجهك بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك التمر والخيار لتفتيح البشرة، 4 تمرات مهروسين، نص خيارة مهروسة، معلقتين كبار لبن. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على الوجه لمدة 10 دقايق ثم اغسليها بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك التمر والزبادي لترطيب الوجه ومحاربة التجاعيد، 4 تمرات مهروسين، معلقة كبيرة زبادي. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على وجهك لمدة 15 دقيقة ثم اغسليها بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك دبس التمر مع خل التفاح والزبادي لعلاج قشرة الشعر، ربع كوباية زبادي، معلقة كبيرة دبس تمر، نص معلقة صغيرة خل تفاح، معلقة صغيرة زيت روزماري. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على شعرك لمدة نص ساعة ثم اغسليهم بالمية والشامبو، تكرر مرتين في الأسبوع. ماسك دبس التمر وزيت الزيتون، معلقة كبيرة دبس التمر، نص كوباية زبادي، معلقة صغيرة زيت زيتون. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على شعرك لمدة ساعتين، اغسلي شعرك بالمية والشامبو، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك دبس التمر والبيض، معلقتين كبار دبس تمر، بيضة، معلقة صغيرة زيت جوز الهند. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على شعرك لمدة 20 دقيقة ثم اغسلي شعرك بالمية والشامبو، تكرر مرة في الأسبوع. ماسك لعلاج فروة الرأس، ترطيبها، نص كوباية مايونيز، معلقتين كبار دبس التمر. اخلطي المكونات على بعض ثم ادعيهم على شعرك لمدة 20 دقيقة ثم اغسلي شعرك بالمية الدافية، تكرر مرة في الأسبوع. زيت نوى البلح تكثيف الشعر، معلقة كبيرة نوى تمر مطحون، نص كوباية زيت زيتون. اخلطي المكونات على بعض ثم اتركيها 5 أيام منقوعة ثم بعد 5 أيام ادهنيها على شعرك لمدة ساعة ثم اغسليها بالمية والشامبو، تكرر مرتين في الأسبوع. ماسك التمر وزيت الخروع لمنع تساقط الشعر، معلقتين كبار وتمر مطحون، معلقتين كبار زيت خروع، معلقتين كبار زيت لوز، معلقتين كبار زيت جوز الهند. اخلطي المكونات على بعض ثم حطيهم على شعرك لمدة ساعة ثم اغسلي شعرك بالمية الدافية والشامبو، تكرر مرتين في الأسبوع. أشوفكم في فيديو جديد في حفظ الله.